السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. مرحبا بكم من جديد على قناة الاتصالات. اليوم جئت أقدم لكم أقوى برنامج حاليا 2020، وهو الذي سوف يمكنك من حل عدة مشاكل في هواتف الآيفون، بالأخص iOS 14 و 13 ومستعملين جيل بريك التشيكرين. العديد منكم يقع في عدة مشاكل عندما تريد عمل تخطي للآيفون أو عمل له جيل بريك بواسطة جيل بريك التشيكرين. تقع في عدة مشاكل، منها شاشة سوداء لهواتف الآيفون وعدم الخروج منها، أو الهاتف يبقى معلق في شعار الايتونز حتى ولو قمت بعمل له ريستارت في الايتونز او التريتونز دائما يبقى معلق. اما المشكلة الكبرى والكثير منكم من يقع فيها، وهو الهاتف يبقى معلق على شعار ابل كما تشاهدون في هذا الهاتف، يبقى معلق على شعار ابل لعدة ساعات ويبدأ في الاطفاء والاشتغال ودائما يبقى معلق. لحل هذه المشكلة سوف نتوجه الى شاشة الكمبيوتر وسوف نقوم بشرح البرنامج. نلقاكم في شاشة الكمبيوتر لشرح تطبيقي. إذا الآن توجهنا إلى سطح المكتب. هذا هي واجهة البرنامج iMyFone Fix Pro. الآن نفتح البرنامج بهذه الطريقة. هنا عندنا خيارين: مود ستاندار، وهنا الوضع المتقدم، وهي مود افونس. كما ترون هذه هي واجهة البرنامج. نتكلم شيئا ما على البرنامج وأرجع معكم. كما ترون هذا هو الموقع الخاص ب iMyFone Fix Pro. كما ترون البرنامج يدعم جميع الإصدارات وجميع هواتف وأدوات أبل، منها آيفون، آيباد، آيبود توتش وأبل تي في. عليه نسختين، نسخة مجانية ونسخة مدفوعة، يشتغل على الويندوز وعلى نظام الماك. كما ترون البرنامج يحل جميع هذه المشاكل، منها مشكلة الدخول إلى وضع الريكفري مود، الوقوع في شاشة بيضاء، شاشة سوداء، حل مشكلة التفاحة يبقى معلق. هناك الكثير من الأشياء يقوم بإصلاحها برنامج iMyFone Fix Pro. إذا نرجع إلى البرنامج مباشرة. كما ترون كما قلت لكم هنا وضع متقدم ووضع ستاندار. كما ترون نختار الوضع ستاندار وهو الخيار الأول. كما ترون يعطينا هذه الواجهة. الآن تعرف إلى آيفون 6، وكما قلت لكم يدعم جميع الإصدارات حتى إصدار 14.01. جميع الإصدارات. إذا أردنا تحميل iOS الخاص بالآيفون نضغط على تيليشارجي، وإذا لا نريد أن نكمل هذه العملية وعندنا الفورموير نوقف الطريقة وسوف أريكم. ما أنا سبق لي وأن حملت الفورموير خاص بالآيفون. نأتي إلى هنا، أذهب إلى المكان الذي وضعت فيه الفورموير وأضغط عليه هكذا، ويبدأ معنا تحميل الفورموير. هذه العملية سوف تبدأ بإصلاح الهاتف مباشرة. رابط البرنامج سوف أضع لكم أسفل هذا الفيديو. إذا أعجبتكم هذه الحلقة لا تنسوا الاشتراك معنا في قناة الاتصالات، ونلتقي في شروحات جديدة وفيديو جديد. إلى اللقاء وألقاكم في حلقة جديدة.